us for so long, so stuck in my own way. Donc البنات، اول حاجة غادي نصاوبها هي باش غادي نصاوبوا الماء اللي غادي نجمعوا به هذا ال masque. Donc جبت هنايا واحد، غنحتاجو اتاي، هذا الشاي العادي ديالنا المغربي. درت هنا تقريبا واحد المعلقة ونص صغيره. عندي هنايا القرنفل، درت واحد الكمية هنايا تقريبا نص معلقه صغيره. وعندي الكركادي، الكركادي هذا عندي مطحون ما غربلتوش، ماشي مشكل. غادي نديرهم تقريبا في واحد جوج كيسان ديال الماء، كاس ديال العنبه. غادي نديرهم حتى يطيبوا في الماء باش نجمعوا الخليط اللي غادي نصاوبوه. صافي البنات، جبت شي حاجة ديال الزاج اللي غادي تسد، حيت هادشي غادي نخليوه غادي يتخمر. انا دابا في الليل غنصاوبو باش غدا نديرها، زعما نديرها ن appliquer ها في شعري، تبقى واحد 2 حتى 3 تاع السوايع. شحال ما خليتوها شحال ما مزيان، حيت هادشي كامل مكونات طبيعية. المهم غادي نوريكم هنايا شنو وجدت. عندي هنايا الحنه، الكاكاو، درت sachet هذا ديال هذا اللي كيتباع ديال ايديال. عندي هنايا معلقه كبيرة ديال قهوة سريعة الذوبان، السدر ما كانش عندي بزاف، درت غير معلقه كبيرة هنايا. وهذا هذه النواة ديال التمر، درتو مزيان هكا حتى بحال تحرق ودرتو في طحنتو في Moulinex. الا كانت عندكم شي Moulinex ديال البلاستيك ولا ما كت زعما ماشي صحيحه مزيان، بلا ما ديروا فيها باش ما يتهرس لكمش، حيت كيكون مهرس. Sinon دوزوه في المهراز هو الاول عاد ديروه في Moulinex. الحنة هي اللي درت الكمية الاكثر. صافي. المكونات الطبيعية صراحة رائعه، وما تخافوش من الحنه، راه ما غاديش زعما يخرج لكم الشعر احمر ولا شي حاجه. هي كتكون كت fixer اللون ديال دوك الكاكاو اللي درناه واللون اللي عندنا في الكركادي، غادي يعطي واحد اللون رائع للشعر هكا من مور ما هكا les reflets في الشمس. تخمر هكا حتى الصباح حتى الغدا ون appliquer ها في شعري. نتوما الا كنتو غادي ديروها في النهار، في نفس النهار، وجدوها مثلا في الصباح، خليوها تبقى واحد 3 ولا 4 ديال الساعات، عاد appliquer وها على راسكم عاوتاني، وخليوها تبقى واحد 2 سوايع حتى 3 ديال السوايع باش تقد. خليتها باتت ليلة كامله، غادي نحلها. شوية ديال الزيوت، هذه كطول الشعر وكتخلي فيه اللمعة زوينة للشعر. وغادي نزيد فيه زيت الزيتون. صافي البنات، انا جيت درت عليها هذيك الميكانه، ديما كندير هاد الطريقه. شوفوا راه داك السخونيه ديال الماسك بقات زعما بقات في الشعر هكا باش يستافد منها اكثر. الا خليناه محلول غادي دغيا تنشف وما غادي بحال ما درنا والو. درتها وخليتها تقريبا دابا راه دازت 2 سوايع. غادي نستنى غير شوية ونمشي نغسلها. دابا البنات ندوزو للتبريمه. بغيت نبارطاجيها معكم، ديما كنبارطاجيها معكم، mais بغيت نعاود نبارطاجيها معكم هاد الخطرة حيت à chaque fois كندير فيها حاجه. ولكن شوفوا، الا داومتوا على التبريمه كونوا متاكدين، الا بقيتو كديروها كل سيمانه هكا من تدوشوا، كونوا متاكدين بان هادوك الحبوب تحت الجلد او لا جلد الدجاجة ولا جلد الاوازه ولا كما بغيتو تقولوا، اللي كيوزغي هادوك les points noirs اللي كينوضوا تحت الزغب، كونوا متاكدين ما غاديش يبقى، ولا la peau تاعكم كتولي رطبه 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 رطبه. عندي الخزامه، طحنت الخزامه، طحنت شوية وغربلتها هنايا حيت كيبقاو فيها دوك العميدات. عندي هنايا الورد مطحون، هو ما غربلتوش، خليته هكا حيت ما فيش شي حاجه. ها هو حطيته لكم هنا باش تعرفوا، هذا الورد البلدي. عندي هنايا واحد المعلقة كبيرة ديال الحنه، وعندي الكركدي. صافي، انا غادي نحاول نجمعهم هكا مع هذا الصابون البلدي، غنزيد معاهم شوية ديال الماء ورد. دوزوها على الجسم نتاعكم كامل، كلشي هكا، اليدين، المناطق الحساسه، les aisselles. تخليوها هكا واحد ال5 تاع الدقائق وانتم شاعلين الماء سخون هكا باش تسخنوا، باش هكا المسامات يتحلوا. صافي، كتغسلوا بالماء ومن بعد كدوزوا بالكيس عادي. غطيت la peau ديالي، درت هادي نيفيا، كتعجبني هادي، كتادغاطي مزيان، ضروري من l'hydratation. صافي، دابا غادي ندوز باش ندير هاد glycolic acid. كنديرو في هكا هنايا في les aisselles هكا الحريق ديال la cire ولا شي حاجه، حتى كينشف شوية حتى كيتابسوربا في la peau. عاد كندير déodorant، يا اما غادي ندير هذا ديال نيوكس، هذا اللي وليت كنديرو مؤخرا، صراحة صدق زوين، mais ما كيبقاش بزاف، يعني خصك ديريه وتعاوديه هكا، يعني تاخديه معاك في ال sac ولا شي حاجه، تاخديه معاك مثلا الخدمة ولا القرايه، كتبقاي كتعاودي له à chaque fois كتعاودي له. ال déodorant الوحيد اللي stick بحال هادو اللي جاني كيبقى مده طويلة بزاف هو ديال دوف. عرفتوه داك الدوف ال original العادي، داك اللي راه ما بقاش عندي دابا، راه عندي غير هذاك ديال واحد احمر، هو اللي كان عندي فيه واحد لوغو ديال، سنوريه لكم. غير هذا ديال دوف، هذاك الاخر العادي سالالي. قبل من hydrater وجهي غادي ندوز باش ندير الخيط لل duvet. انا كنعرف نصاوب بالخيط لراسي، وتقدروا ديروا la cire. المهم كل مرة شنو كندير، مرة كندير la cire chaude وكندير هكا les bandes كنقطعهم وكنحيد بهم، مرة كندير الخيط، mais اغلبية كندير الخيط حيت كيجيني pratique وساهل دغيا. صافي، كندير قبل ما كندير الخيط راه كنظن كتعرفوا ديروا، mais هو راه ساهل، غادي نحاول نوريكم. استنى دابا انا قطعت الحساب على حساب يديا. صافي، كندير بحال هكذا وكنبدي كندفع. دابا الزغب غادي يكون هنايا بحال هكا، الزغبه غادي تكون هنايا وغادي تضربي. بنات، لقيت بلي ما كانش كيصور. المهم ادغاطيت وجهي، درت السيروم هذا ديال فيشي، هذا الصراحة كي hydrater مزيان la peau، فيه 89 ديال تقريبا ديال الماء، يعني كيتابسوربا مزيان في la peau، كي hydrater مزيان. درت هذا، درت من موراه اوسيرين، هذا hyaluronique filler، زوينة حتى هي في l'hydratation، كت hydrater مزيان، كترطب مزيان. نوريكم la texture ديالها كي دايرة، هذه زوينة بزاف في l'hydratation. Après درت هذا ادغاتيت به les lèvres. صافي، هذا ما كان. كنت déjà بارطاجيت معكم في واحد la vidéo هاد. تقدروا تسميوها مخماريه. كنت صايبتها بالفازلين وبالبارفان ديالي، زعما ال parfum préféré ديالكم. كديروها هنايا، صافي، كتبقاو تاخذوا منها شوية بحال هكذا وكديروها في البلاصة اللي بغيتو. مثلا ديروها هنا من مورا ودنيكم، بحال concentré ديال البارفان ديالكم، اولا تقدروا ديروها هكا هنايا تحت الصدر، ولا المهم البلاصة اللي بغيتو ديروها ديروها، هي كتبقى الريحة ديالها زوينه. صافي، هذا ما كان. دابا غادي ندوزو ناخذ ال jus ديالنا ونرجع معاكم. Donc غادي نحتاجو فيهم خيزو، تفاحه، ليمونه والتشين هذا العصير. اول حاجة غادي نديرها، غادي نقطع les carottes. هاد العصير البنات صحي بزاف ومفيد للبشره وللشعر وللذات كامله. المكونات اللي فيه كاملين غنيين بالفيتامينات و كيعطيوك الطاقة وحيوية وحتى اشراقه للوجه. خيزو والليمون والحامض والتفاح كاملين فيهم واحد المواد اللي كيخليو ان كتعطي ال glow للبشره، كتولي glowy. الا تبعتوه. غادي نعصر الاول هذا الشيء باش نحيد منه داك التخت، عاد نطحنو مع الحاجات اللي باقيين. وشوفوا راه ساهل، وتقدروا تخليوه في الثلاجة هكا، تقسموا ديروه في قرعه الزاج ولا هذا وتخليوه في الثلاجة، وتبقاي كل نهار تاخدي كاس ديالك. وعرفتوا راه ما كتحتاجوا تزيدوا فيه لا سكر لا حتى شي حاجه، هو براسو بوحدو بنين بزاف. ضروري خصكم تجربوه، ساهل ما فيه حتى شي حاجه، زعما داكشي كامل كاين في الدار. مسالينا، درت نشفت شعري، غادي ندير هاد السيروم هذا ديال وان، فيه كولاجين وبوتوكس. المهم انا هذا كيجيني ما كيزيدش الشعر، كيبقى هكا ناشف. دابا ظلام الحال ما غاديش يبان اللون اللي خرج مزيان. المهم هو راه ما غيبان لكمش من المرة الاولى، ولكن انا بغيت نداوم على هذا الماسك هذا ديال الحنة والكاكاو ونشوف واش غادي يعطيني شي effet. كشفتوا راني قطعته، دابا غادي نبدا ندير les masques وندير الوصفات الطبيعية. اللي بغات تطول شعرها تتبع معايا الوصفات اللي غادي نبقى ندير معاكم، هكا نطولوا شعرنا كامل ensemble. راه شفتوا قبل في les vidéos اللي قبل راه شعري كان طويل، كان حد لهنا تقريبا وقطعته. المهم كيجيني شوية الندم ولكن ماشي مشكل، دابا يطوال صافي. هذه تقدروا ديروها حيت رطبه بزاف، تقدروا ديروها فوق راسكم وتنعسوا بها، فهمتوا؟ هذوك اللي الا ما عندكش داك ال bonnet اللي كيتباع نتاع la soie، داك normalement اللي كيخلي الشعر كيخلي الزغبه رطبه، تقدروا ديروا بحال هادو كيرطبوا بزاف. المهم اي حاجة عندكم هكا رطبه، شي شال ولا شي حاجة تبقاو ديروهم. شوفوا حبيت، I like it.